وانتشرت إشاعة في بداية محاكمته إنه بيخطط لتهريب مسدس داخل القاعة علشان يقتل المدعي العام، فحطوا كاشف معادن على باب القاعة، وكل الناس اللي داخلة خضعوا لتفتيش دقيق وصارم. وخلال جلسة تانية في عضوة من هيئة المحلفين ما جاتش علشان يبان إنها مقتولة بالرصاص في شقتها، وده سبب جو من الفزع والهلع الشديد بين المحلفين، لأنهم افتكروا إن راميريز له يد في قتل زميلتهم، خصوصا إنه هدد بالانتقام في أكتر من مناسبة. لكن بان بعد كده إن المحلفة تعرضت للقتل على إيد صديقها، واللي لقوا جثته بعد كده في الشقة، وكان في الأغلب مات منتحر. وبسرعة تم استبدال العضوة بعضوة جديدة، بس الخوف فضل مخيم على قاعة المحكمة، لدرجة إن المحلفة الجديدة رفضت الرجوع لبيتها بعد انتهاء الجلسة، وطلبت إنه يتحط لها حماية. وكان وصف الادعاء العام والشهود للجرائم مرعب، وبعض الناجين وقرايب الضحايا كانوا بيعيطوا بحرقة لما بيسمعوا التفاصيل المروعة دي. أما راميريز فكان مش مهتم بكل ده، لدرجة إنه قال مرة: أنا بحب قتل الناس، بحب أشوفهم بيموتوا بضرب النار على رؤوسهم، فيتشنجوا ويتقلبوا في كل مكان لحد ما يموتوا، أو أقطعهم بالسكينة وأشوف وشوشهم وهي بتتحول لوشوش بيضة. وقال إنه طلب من واحدة من ضحاياه مرة إنها تديه كل فلوسها، رفضت، فقطعها وخرج عينيها من مكانهم. قد إيه كان بشع ومستفز. بس المستفز أكتر بقى هو إعجاب الستات براميريز، ودي كانت حاجة صعب جدا إنها تتصدق. إزاي سفاح سادي بيحصل على الإعجاب من عدد كبير من المعجبات؟ وكانت بتوصل له عشرات الرسائل الغرامية يوميا. ستات كتير بعتوله صورهم علشان يعرضوا عليه نفسهم، وكتير منهم زاروه أصلا في السجن. الموضوع كان مزعج جدا للسلطات، لدرجة إنهم نقلوه سجن تاني علشان محدش يقدر يوصله، وعلشان يتخلصوا من حشد المعجبات المهووسين بيه.